طريقة بقى معالجة البلكونات الناس كلها بتبقى مش عارفة. واحد يقول هركب كابولي من تحت، واحد يقول طب ما نصلحها من تحت، واحد يقول ازاي هطلع اشتغل من فوق. يعني ايه هشتغل من فوق؟ ما احنا اساسا كاشفين الحديد من تحت. تعالوا معانا نقول لكم البلكونة بتتعمل منين وازاي. ابقوا اللي أول مرة يشوفنا يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس للكل علشان يوصل له كل جديد مننا، وأهم حاجة للكل، ويعمل لنا لايك ويعمل لنا شير. نخش على الحلقة، خليكم معايا. دي الطريقة اللي بنعالج بيها البلكونة. بنوري لحضراتكم طريقة تكسير السيراميك علشان خاطر ما نعدمش السيراميك اللي عند الناس. بنفكه بطريقة ظريفة جدا. دي كل المسافة دي، الحيطة دي او الشباك ده اللي هو بارز بره البرج او البلكونة، ودي المسافة دي كلها اللي هيركب فيها الحديد دي كلها كده. ده بنوريكم الطريقة اللي بفك بيها السيراميك بحيث ان الناس تعرف تركب سيراميك تاني بدون معاناة وبدون بهدلة. وده كان جزء البرج وده جزء الايه، ده جزء البلكونة. لان الناس كتيره عماله تبعت لي فيديوهات عماله تقول ان بركب كمر حديد زي اللي انا هوريها لحضراتكم. هقطع كده اهي زي دي. لا، احنا ما بنركبش كمر حديد تحت البلكونات، لان الكمره الحديد ما بتشيلش غير اللي فوقيها بس. الخرسانه تدعم بخرسانه، والحديد بحديد، والخشب بخشب، كل شيء يدعم بالماده بتاعته. فالبلكونه احنا بنبدل شويه حاجات فوق عند الناس، لكن بنعمل شغل هندسي مظبوط. وبدليل ذلك ان احنا عشان ما نهنش المكان عندهم، ان احنا بنكسر السيراميك بطريقه ظريفه. ما بنخش نهبل كده وندغدغ، بنقص الصاروخ بحيث ان هو الراجل بعد ما بيخلص شغل يقدر يجيب جزء من السيراميك يا نفس اللون يا درجه قريبه منه، بحيث ان هو يعني عامل ديكور في المكان ويبقى هو ما تبهدلش. لكن عملنا له الشغل صح. وبعدين عشان ما نشيلش الحيطه ونبهدله، طبعا ما حدش يقول لي مثلا انتوا بتشيل الحيطه ما ممكن تقع. لا، الكتله الطوبيه دي او الحيطه دي بسبب ان هي اتبنت وقعدت فتره كبيره وتعرضت لرطوبه وحراره بتبقى متماسكه مع بعضيها. وانا بعد ما بخلص التكسير ده عشان اعدي حديدي، يعني في واحد مثلا ممكن يقول لي حط الحديد هنا وخرمه او بعمل هنا وهنا. لا، لازم اعمل شغل سليم. السيخ يبدا من عند السيراميكا كده لغايه ما يوصل لاخر البلكونه عشان ياخد العزم بتاعه مظبوط. والخرسانه هنا بتيجي بعد كده بتحمل عليها الطوب. وبعدين انا سمعت كمان ان هو هيشيل الحيطه، بس دي مالهاش دعوه بيكم انتوا. اشكركم. خد عليه، خد عليه يا معلم. سواء تعال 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 معلم. جدع على كده. لم عشان نجيب واحد تاني. ماشي. كده 4 اهو. ماشي. خد عليه. كده هو 6. فين شاكوش؟ شاكوش هنا عند شريف. عند شريف يا سيد. اهو. أعزائي المشاهدين، أنا طبعا ما اتكلمتش في الحلقة دي كتير علشان خاطر أسيب الناس تتفرج على طريقة الشغل. وزي ما انتم شايفين حضراتكم الحديد ركب الرئيسي طبعا اللي هو بيبقى ممتد من أول البلكونة لغاية ما يخش زي ما قلنا أكتر من مرة
مرة ونص الايه؟ خده في الاول، خده في الاول اهو. مرة ونص بروز البلكونة. تعالوا ننزل يا حبيبي. انزل انا اقول لهم لا. بس ده عامل ازاي؟ تعال شوف يا عم خضر احنا بنربط بايه؟ تعال بص. اديك انت اشتغلت بيك بحاله اهو. شفت حد يقص السلك كده بعد ما يخلص كده؟ بص السلك اتقصر. في سلك مشرشر معاك هنا كده دلوقتي؟ هنا؟ مفيش. انت تعرف المعلومه دي؟ سلك ايه؟ سلك مشرشر هنا، السلك ده مش بيبقى مربوط ومدلدل طالع بره كده؟ اعمل واحد يا ابني كده زي اللي انت بتعملوه العادي ده كده، اللي هم بيعملوه بره في السوق. البلدي. البلدي. ماشي خلاص ما تعملش. فده بنعمله ليه؟ ليه؟ علشان خاطر السلك ده ما يطلعش بره الخرسانه، يشرب ميه يصدي ينقل الصدى لمين؟ لسيخ الحديد. شوف انت بقى ايه، شوف انت ايه. هنخش معاكم بقى المرحله الاخيره خالص، وهي طريقه صب الخرسانه. محدش يعلق كتير والنبي، عشان التعليقات بتبقى سخيفه من ناس مش عايز اقول حاجه، ومحدش بيحضر معانا الشغل ويشوف احنا بننفذه ازاي. مش شرط ان انا اغلس على العميل اللي عندي واصور الحلقه كامله، اللي بقدر اصوره بجمعه وببذل مجهود غير عادي علشان خاطر اوصل لكم المعلومه. فكتر خيرنا وكتر خير الناس ان هي بتوافق ان احنا نصور عندها. محدش يقول لي بقى انت صبيت من غير ماده رابطه. لا، في ماده رابطه وفي اديبوند وفي ماده اتحطت مع الخرسانه، والخرسانه اتصبت ترش ميه قبليها، المكان نضف بالبلاور، الحديد اتربط كويس بكلابه، والدنيا اصبحت زي الفل، وحددنا فرش وغطا تمام. وبعد كده خلينا كمان العميل واشرفنا على ذلك ان احنا رحنا مخصوص علشان نطمئن ان هو بيرش ميه على سقف البلكونه بنفسه الراجل يوميا لمده 3-4 ايام، لان احنا شغالين في الشتاء. فطبعا الميه بتبخرش بسرعه. ارجو ان احنا نكون افدناكم، واللي عجبته الحلقه يشيرها ويوصلها لكل الناس. والقاكم في حلقه قادمه ان شاء الله مع حضراتكم المهندس اشرف اسماعيل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. حلوة برضو هتعجبك، خش شوفها قبل ما تطلع.